هادي الخراليه مع الشيئين. الصدمه كانت كبيره. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو. ما خصنيش نضحك فيها الصراحه، حيت مهم لا كوموند اخر وحده اللي صادات زعما ديال واحد شهرين هادي تحبسات في لا دوان. نص ماشي نص جا ان كولي اللي صغير، والاغلبيه لي زارتيكل اللي كانوا في دوزيام كولي اللي هما كيقسموهم على حسابهم فتحبس لينا في لا دوان. غنوريكم لي ديتاي كاملين وغنوريكم معلومات اللي حتى واحد ما عرفها. تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخر. غنبدا لكم باشنو وصلني في الكولي الاول. فلي كولي كيقسموهم شيئين على حسابهم، ماشي حنا اللي كنختاروا، يعني ما كنقسموش لي كولي في لا كوموند، كندوزو كوموند وحده مجموعه وهما كيقسموهم على حساب لي زارتيكل في اش من ستوك عندهم، على حساب بلدان. ملي غتجي الحاجه كيقسموا داكشي. فانا كومونديت ما عقلتش 28000 هذا. المهم غنوريكم لو ديتاي كامل في التليفون ديالي، غنصورو غندوز لكم ليكرون شنو لو ميساج اللي جاني من اغاميسك ملي تحبسات في الجمارك. لو ديتاي كله واحد لو فيشي اكسل كيرسلوه باش تعرفي شحال غادي تخلصي. بقاو معايا حتى تشوفوا لي ديتاي كاملين باش واحد لا بغى كوموندي يعرف من الاول راسو اشنو غيدير، ما يخليهاش يعني بيلو فاس. فانا ما عمرت شي كوموند ما تحبسات ليا، واخا لي مونطون كيكونوا يعني كبار، ماشي كبار بزاف، 2500 هكذاك يعني. مي سيت فاسي وقع الفاس في الراس وتحبسات لا كوموند. ما كنتش صراحه كنتيق، كنسمع راه كيتحبسوا في لا دوان، كنقول بوتيت غير هضره، مي لا انا زعما هادي وقعت ليا. لي زارتيكل الاولين اللي وصلوني غنوريكم لو ديتاي كامل ديال لا كوموند شنو فيها في التليفون. وصلتنا يعني مورا واحد 10 جوغ، كانت لا ليفريزون رابيد. وصلوني هاد لي صوندال، فوالا كومونديتهم كيجيو زوينين. كومونديت ديجا في الموف، اللي شاف الفيديو الاولى الشيئين ديالي راه غادي يعرفهم، واللي ما شافهاش يدخل يشوفها، نخليكم لو لين هنايا كيلكو باغ. وصلونا هاد لي زورغانيزاتور. فهادو ديلو كل واحد فيه جوج ولا ما عرفت ثلاثه لي زارتيكل كيجيو على هاد الشكل. انا نوريكم لاش كيصلاحوا. فهذا كيف ما كتشوفوا كيتسدوا هكذا، كيبقاو يعني الا ساليتي منهم ما كنتيش محتاجهم فهما ما كيشدوش ليسباس باش يتجمعوا. فوالا كيكم هذا كيتصاوب على هذا الشكل، فكتسد ليه هاد السنيسله ديالو. هادو لي تيغوار لي زيتاجير كلها كيدير فيهم يعني اللي بغا لي سوفيتمون ديالنا. المهم هذا ديال الوليدات كديرهم في الشوفي في كومود في اي تيروار كيجيو زوينين. هنا فيهم 4 5 يعني 20 ديال البليصات هما كيهزوا. هاد لو الثاني على هاد الشكل حتى هو فكيتحل كيتسد بلوتو هكذا. هادو شي حاجه طوال لي سوفيتمون كاسماطي ديال الوليدات، ولا المهم كل واحد واشنو بغى يدير فيهم، ولا كاع دي بيجاما لي خفاف ولا نيمبورط. فوالا والارتيكل الثالث على هذا الشكل يجيو حتى لي كالسون ديال الوليدات لي سوفيتمون ديالهم كيجيو في هذا الشكل يعني زوين. كيبدا يبان داكشي منظم ماشي شي فوق شي وكيتخربق، فهما زوينين. هادو بحال اون دوبل الا قلنا، نيت كانوا بنفس لو بري مبدلين على اللوينات. فوالا هوب فوالا اي فوالا. المهم اللي بغى لي بري ولا هذا غنخليهم لكم حتى هما، حيت غادي ندوز لا كوموند كامله فغتشوفوا لي زارتيكل كاملين والاثمنه ديالهم اون باس. الناس اللي اول مره يشوفوني كنتمنى يديروا ابوني وما تنساوش تبارطاجيو مع لي كونيسونس ديالكم. الا عجبتكم لا فيديو الا فاتكم ولو بواحد شويه فابوني، ما كتاخذ لنا لا وقت لا فلوس، سي غراتوي.
كنتمنى انكم تشجعوني كوميم. اشنو المشكل؟ تقسم لو كولي على جوج. المونطون ديال هاد اللي جا انا كديرها شي 1400. المهم الاول كان ولا 1500 هكذاك. المونطون ديال الاول كان صغير، والمونطون ديال الثاني كان بقى ليا هو شي 125 دولار، يعني فايته 24000 ريال ولا 24. المهم قد فهي تحبسات ليا في لادوان. فوالا جاني باش عرفت الاول كيجينا ان ميساج في النيميرو ديال التليفون، ميساج اس ام اس من عند اغاميسك اللي هما لو ليفرور ولا هذا، يعني بحال امانه ليفرور اللي كيتعاملوا معاهم شيئين، فهما اللي كيتكلفوا. كيجيك لو ميساج كيقول لكم كوا راه جاك واحد الميل في لابواط ديالك اللي انت مسيزي لهم في لادريس الاول، فانك خصك تدخل باش تعرف لي ديتاي. دخلت الميل ديالي، هادشي كله غنوريه لكم، تبعوا معايا في الخط، انا سجلت لكم كلشي. فمن كتدخل الميل كتلقى كيشرحوا لكم كوا راه تحبست لا كوموند ديالك في لادوان، وكيرسلوا لك ان فيشي اكسل كتحلوا لاش هاد لو فيشي باش كتعرف شحال خصك تخلص، كدير اون استيماسيون. فكاينين جوج ديال الحلول كيعطيوك. الحل الاول هو انهم يتكلفوا لك، كتكون واحد لا كوميسيون ديالهم ما كيقولوش لك هي شحال، ولكن من كتدخل لو فيشي فيه الا بغيتي اغاميسك يقضيو يعني الغرض ويتكلفوا بكل شيء. فوالا ها المونطون اللي غادي يتحسب. كيقول لك دخل جوست المونطون ديال الكوموند اللي بقات لك، فانت خصك تدخل لا كوموند شيئين اللي عندك في التليفون وتجمع لي زارتيكل يعني اللي بقاو لك، يعني ماشي ديال لا كوموند توتال، هادشي اللي جا كتنقصوا منها. كتجمع لي زارتيكل اللي باقين جايين يعني على الكولي الثاني، وكتكتب لو توتال ديال المونطون اللي باقي لك، وهما كيخرجوا لك لي ديتاي. الا بغيتي اغاميس تلف هاد الثمن شحال، الا بغيتي انت تكلف بوحدك يعني تمشي لايغوبور دوك لي سيرفيس فخيت اللي تما باش تاخذ داكشي ديالك بوحدك، فالمونطون شحال؟ انا ملي حسبت تقريبا جاتني فحال الكوميسيون ولا داكشي اللي غادي ياخذوه هما باش يديروا لك هاد لو سيرفيس اللي كياخذوا اغاميسك، جايت شي 500 درهم. من دخلت لو ديتاي فكان هو الفرق بين الا تكلفتي انت ولا تكلفوا هما. هادشي في الاول من يلاه كتوصل يلاه كيرسلوا لك يعني، وكتكون يلاه وصلت لا كوموند لا دوان ويلاه تحبسات. فباغ لا سويت كل ما تعطلتي من غير هاد الخلاص اللي فيه واحد المونطون فيكس، كيقولوا لك واش 150 درهم ولا 100 فيكس يعني هنا وهنا، والمونطون الثاني فهو على حساب المونطون ديال لا كوموند ديالك. كيقولوا لك اون بليس دو سا عندك واحد لو بتي ديتاي، هو ان كل ما داكشي بقى عندهم كيتحسب 2 درهم 50 يعني 50 ريال كتحسب باغ نوي اي باغ كيلو. يعني الكولي اللي بقى عندهم فيه مثلا 2 كيلو، ما عارفينش هذا نعطيو مثال، ف 50 ريال الكيلو، والليله يعني فيه 2 كيلو كل ليله غدير 5 دراهم. 100 ريال غيدير كل ليله، بقى 10 ايام راه غتضرب هذيك 5 دراهم، بقى 5 ايام 10 ايام غتولي يعني 5 فوا 10 50. المهم انت وشحال بقات اكثر كتبقى داكشي غادي وكيتزاد. فانا ما خديتش ما كلفتهمش اون فان كونط، وما مشيتش خديت الكولي مع الكونفينمون مع بزاف د الحوايج، فما لقيتش الوقت. سو كيفي ما عرفتش دابا شحال غيكون تحسب، فانا ما خديتهاش. كان بقى فيها الطوطال ديال 24000 فايته شي شويه. ف النصيحه انه اللي بغى ما يخلصش ما توقعش ليه هذا المشكل كاريمون، فهذه كتبقى بيلو فاس. تقدر تحبس تقدر ما تحبسش، فهي ماشي اوتوماتيكمون اي حاجه داخله اكثر من 1200 كتحبس. يعني الانسان الا بغى يكون سيغ الكولي وصل ليه وما تكونش فيه هذا المشكل الجمارك، فخصو يكوموندي قل من 1200 درهم، قل من 24000 ريال، يعني 23 22 20 باش يكون سيغ. وفي هذا الكا فاشين بيان سور كاين لي فري ليفريزون خصهم يتخلصوا، راه هما كيحسبوهم لك وكيعطيوهم لك شحال في لا كوموند. ولكن كاينه معلومه مهمه بزاف والناس اللي ما عارفينش هاد لو ديتاي ديالها واللي غادي نقولها لكم اليوم ان شاء الله. فما تنسونيش من ابوني، وما تنسوش تشجعوني بلي لايك. غادي نبدا دابا. اول حاجه نوريكم ديجا هذا لي ديتاي ديال لا كوموند. غنحلو هنا شيئين لو كونت
et voilà هاد لا نوتيفيكاسيون غادي ندخل هنا. هذه هي لا كوموند. الوغ لا كوموند مقسومه على جوج كيف ما كيبان لكم. ها الكولي 2 ها الكولي 1. الكولي الاول هو اللي وصل واللي وريتكم لي زارتيكل ديالو، فيه هاد لي صوندال. اللي بغى يعرف لي بري 124 درهم فاصله 80. وهاد لي بواط ديال الرونجمون ديال لي تيغوار. كاين هاد اللي في البلو ب 76 درهم فاصله 55 والغوز ب 77 فاصله 33. باش كيبقاو كيبانوك في الاول ب 110 ومن بعد كينقصوا واحد البورسونتاج يعني قليل، كينقصوا لي بريم كتجمع لا كوموند. الكولي الثاني واللي هو هذا اللي يعني تحبس في لا دوان، فها هما لي زارتيكل اللي فيه هاد لي زاتاش اللي كيديروا بهم لي ساشي من كيتحلوا بحال ديال الكورن فليكس ولا شي حاجه كتسد بهم. المهم دابا هادشي ما وصلش عليناش. هاد لي فولاغ ماسك بحال البافيت، هادو دي فولاغ صغار واخدا جوج اللي هي انا ولا بتيت. هذا خلاص ديال الناموس. هادو الرونجمون ديال لي فاليز دو فواياج اللي كنقسمو فيهم الحوايج. هاد لاكسيسوار ديال الشعر، براسلي، ديكور، دي بيجاما اي فوالا. هادو هما لي زارتيكل. فالتوتال ديال لا كوموند كامل كان 1300 اي كيلك، قريبا 1400. وصلوا كيف ما قلنا هاد الاولين يعني فوالا لا تجمعوا فايتين ديك 150 و 124 يعني جايه ل 300 درهم. والثاني هو اللي بيان سور احصال. ابار سا غادي نمشيو نخرجوا من شيئين. غنمشيو دابا لو ميساج نحلوه. عميلنا العزيز، نعلمكم أن شحنتكم رقم في حيازة جمارك برجاء مراجعة البريد الإلكتروني. دايرين لك لادريس ديالك ميل. الميل غندخل الجيميل ديالي. ها هو الميل منين جاني. فوالا يعني من عند شي اجون ديالهم. Cher client, votre expédition est bien arrivée et retenue au niveau de la douane. Pour l'obtenir, vous avez deux options. L'option 1, faire une procuration aramesque. Désolé, aramex. كنقول aramesk في la vidéo كاملة المهم باش تقاد ليا. Pour que nous nous occupons du dédouanement, voire pièces jointes, pour le calcul du montant total charge à payer par virement. L'option 2, venir vous-même au magasin Aramesk Zone Fret à l'aéroport Mohamed V de Casa, payer 150 dirhams plus les frais de douane sur place, voire pièces jointes toujours pour le calcul. Pour les frais de magasinage, les détails sont calculés à partir du 5e jour. يعني ماشي النهار الأول، من النهار الخامس من كيوصل à 2 dirhams 50 par kilo par jour avec un minimum de 100 dirhams. يعني إلا خليتيها واخا 3 أيام كان مونطون قليل مي خص تخلص المينيموم 100 درهم. هاد لي ديتاي كنت نسيتهم. Si vous choisissez la première option, il faut suivre les étapes suivantes. Calcul وترسل لهم bien sûr montant total fleuri ديالهم وكوبي ديال سيان في لادريس ميل اللي كاتبين وليكيب ديالهم هما كيتكلفوا et ça prend 4 à 5 jours comme délai باش كيجيبوا لك هذا. Vous allez recevoir un SMS pour vous informer que votre expédition est bien هذا. المهم غندخلوا فوالا الغيب ماشي مهم. غندخلوا le fichier Excel pour le calcul ديال لي شارج. يعني ديك 150 درهم بوحدها كتخلص بلوس عاد دوك بحال مونطون فيكس من غير داكشي اللي غادي يحسبو على حسب المونطون ديال لا كوموند. اي فوالا هادا تي كتدخل لا فالور داشا اون درهم وهنا هما كيحسبوا لك لوبسيون 1 ولا لوبسيون 2 شحال تخلص فيها.
montrer la valeur. نديرو هنا قلنا بقات فيها تقريبا شي 1200 درهم. on valide. نديرو حتى هنا 1200 درهم. المهم غنشوفو الاول. ها هو produit estimation droit de douane et charge pour dédouanement avec Aramex. قول 1500 1469,60. ولوبسيون دو لا مشيتي يعني بوحدك هاد 969 يعني الفرق بيناتهم راه 500 درهم، يعني بحال هي الفخي ديال لي شارج ديالهم هما ديال اغاميك اللي كياخدو هما اغاميكس. فوالا هادي هي لوبسيون 1 و لوبسيون 2 حيت برودوي تكستيل هنا راه الكوسميتيك اللي تحت بوحدو. فوالا هادشي زائد بيان سور لي فري دو ماغازيناج اللي على حساب من 5 جور كيتحسبوا كما قلت لكم 2 درهم 50 في هذا. فوالا هاد لو بتي ديتاي اللي قلت لكم واللي مهم، فهو انه انسان مثلا نعطيكم مثال باش تفهموا مزيان. كوموندا باغ اكزومبل 28,000 ريال، فتقسموا نديروا على دو كولي. قد انت ما عندكش لو دغوا، ما كتعرفش على شحال غيقسموه ولا غيديروا ان سول كولي، ما عندناش لا مان على هادشي. ولكن حتى الا تقسم لو كا الا تقسم على جوج مثلا دي كولي لو ميم بري، فكانت 700 درهم 700 14,000. فملي واخا يوصلك الكولي الاول وتحبس لك باغ اكزومبل الثاني، يقدر يتحبس. ماشي تقول انه راه 700 درهم سيور ما غاديش يتحبس. علاش؟ لان لا دوان فكيكون عندهم لو ديتاي ديال لا كوموند توتال ديالها كامله، فيقدر يتحبس الكولي الثاني. انت غتقول غنمشي نقول لهم راه 700 درهم ما خصهاش تحبس وغناخذو غراتويتمون. لا، فملي كتمشي كيطلبوا لك لا كوموند، والكوموند تا راه ما عندكش مفروقه، يعني ملي غتبغي تطبعها من التليفون ديالك ولا من بيسي ولا فين دوزتيها ولا توري لهم في الاكران، فهي فيها المونطون توتال. اما القسيم فجوست ديال لي كولي اللي هما كيفاش كيرسلوهم. فاذا واخا يكون الكولي اللي تحبس لكم قل من هاد 1200 ولكن التوتال فايتها، فغادي تخلصوا عليه وما كتخلصوش على التوتال، فكتخلص على داكشي اللي تحبس ديك الساعه عندهم. اما اللي جا دخل فسي بون. كانت الوغ هذه هي لا فيديو ديال اليوم. كنتمنى تكون فاتتكم، وكنتمنى انكم ما تنساونيش من لبتي لايك ديالكم، ابونيو، لو بارطاج، شيرين مع لي زامي ولا فامي ديالكم. وشكرا بزاف. انا ما عرفتش واش مازال غنشري من الشيئين، باقا مصدومه دابا. وما تنساوش تزوروني سور ما باج انستغرام وتابوناو عندي وتبارطاجيو، حيت جو سوي بلو بريزونت كو سور يوتيوب. كنلوح شي حويجات لي زوينه، دي بتي تشالنج معايا لي زونفون، دي لوك لي كنلوحهم زعما اسي سوفون. انا بريزونت ما اكثر من يوتيوب. جو vous remercie. À une prochaine vidéo ان شاء الله. سلامه.